بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. لم يقتصر التطور العلمي على جوانب معينة في حياتنا أيها الإخوة، بل شمل التقدم العلمي كل مفاصل العلم، كما تقدم العلم في مجال الإلكترون تقدم أيضا في مجال الميكانيك، وبالتحديد موضوع اللحام. كنا سابقا نسمع عن لحام الولدنج، القوس الكهربائي، أو لحام الأوكسيستيلين، لحام الغاز. اليوم نسمع عن لحام الإلكترون بيم، ولحام الليزر، ولحام الاحتكاك الفراكشن، ولحام التفجير، وطرق حديثة عديدة تعد بالعشرات أو أكثر. اليوم نتحدث لكم ونقدم لكم مقطع جميل عن لحام بالموجات الفوق الصوتية. والحقيقة أن عملية اللحام هنا في هذه الطريقة تتمثل في انتقال الموجات الفوق الصوتية من خلال القطع المراد لحامها. طبعا هي مضغوطة، تضغط بقوة، فأثناء مرور هذه الموجات الفوق الصوتية تولد احتكاكا هائلا واهتزازا هائلا، وأحيانا تنتقل جزيئات من قطعة إلى أخرى، مثلا من قطعة A إلى قطعة B، القطعة المراد تشغيلها، تنتقل جزيئات من واحدة إلى الأخرى، فيتم الربط بينهما، وأحيانا يتم توليد حرارة بين الأجزاء البلاستيكية ولكن بعمق قليل جدا. وبالحقيقة تستخدم في الأجزاء الرقيقة وفي بعض الأجزاء الإلكترونية وأجزاء البلاستيكية، إضافة إلى مجالات الفضاء والأدوية والتغليف. اللحام سريع وبسيط، ويعني المدة أقل من ثانية واحدة، ولا تحتاج العملية إلى غرف تهوية أو ورش تهوية لسحب الغازات المتولدة. تحياتي لكم.